واش العشران واش الخوت، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. اليوم اخوتي غادي نهضروا على المجال ديال البلاي ستيشن، وكنوريكم هاد الماليطات حيت هما اللي ممكن انهم يفشلوا لك المشروع او البروجي ديال البلاي ستيشن. فهادو هما لي ماليط ديال البلاي ستيشن 4، وهما اللي ممكن كيف ما قلت لكم مره اخرى انهم هما اللي ممكن انهم يفشلوا لك البروجي او المشروع ديال البلاي ستيشن، حيت غاليين وهما اللي كيخسروا بزاف. يعني خصك ترد لهم البال، خصك تكون تعلم انك كيفاش تريباريهم. يعني الا خسرت فيهم شي حاجه تقدر راسك الا بغيتي المشروع ينجح لك. المهم غنحطوا هاد الماليطات وغندخلوا باش نبارطاجي معكم بزاف ديال المعلومات اللي ما قلتهمش في الفيديو الاول. واش الخوت، المهم كيف ما شفتوا معايا في المقدمه بارطاجيت معكم اخوتي ديك الانواع تقريبا، ماشي كاملين، باقيين الوان وحدين اخرين وكاينين عندي وكاينين اللي ما عنديش، يعني في لي ماليط. فيهم بزاف ديال الاشكال وفيهم بزاف ديال الديزاين اللي كيكونوا خارجين هما بحال ما هكاك من الشركه. وكاينين دوك كاين البوشيط ديال الماليطه، كاينين دوك بزاف ديال التواشا ديال الصقات ممكن انت تضيفهم للماليطات. المهم هذا ماشي هو الموضوع ديالنا. كيف ما قلت لكم اخوتي، الماليطات ممكن يكونوا هما السبب الوحيد اللي يخليو الصال ديال البلاي ستيشن انها ما تنجحش. فكيف ما كتلاحظوا معايا في الخلفيه اللو، عندي البلاي ستيشن لاصق في الحيط وعندي ليكرو التلفازه لاصقه في الحيط. الوغ تيبقاو غير الماليطات هما اللي تياكلوا الشحط بزاف. وبالخصوص في هذا المجال ديال البلاي ستيشن حنا كنتعاملوا مع الوليدات الصغار بزاف، والوليدات الصغار كيف ما كتعرفوا ضروري وشي حاجه عاديه انك الا ما رديتش البال بزاف راه لي ماليط غادي يبقاو يطيحوا، والا بقاو يطيحوا ممكن يخسروا، اولا ممكن كيلعبوا بهم بواحد الطريقه اللي فهمتي خاشينه شي شويه كتخلي ان الماليطات انهم يخسروا. والا ما كنتيش كتعرف انك تريباريهم، انك تشري ديك البياسات اللي كيمشيو لداخل وتقادهم من راسك، فممكن يعني غادي تولي تلقى راسك كتخسر بزاف. وممكن انك يجيك باللي ما تبقاش لك ارباح بزاف، او بالاخص الا كاين بزاف ديال الناس ما كتعرفش انها تريباري الماليطات، كتولي انها مضطر تشري ماليطه واخا الماليطه ديالها باقا مزيانه. فلي ماليط هادو كاملين اللي وريتكم دابا اللي في الالوان هما اوريجينال. يعني الماليط اللي اوريجينال تبدل ليه اي لعيبه، كيتبدلوا ليه الجلود، كيتبدل ليه السمطه، كيتبدلوا الالونغ، ممكن تحيدوا بالكوايه، فهمتي؟ يعني فيهم بزاف ديال اللعيبات اللي ممكن تريباريهم من راسك، على عكس ان الماليطات اللي ماشي اوريجينال، الماليطات اللي ماشي اوريجينال للاسف ما كيتريباراوش. المهم في هذا الفيديو هذا ما بغيتش نهضر على الماليطه بالخصوص، غادي ندير فيديو واحد اخر غنوريكم كيفاش تريباريو الماليطه، ونوريكم الماليطه الاوريجينال واللي ماشي اوريجينال، وغادي تحسوا بالفرق بطبيعه الحال. فالحوايج اللي ما قلتش في الاول جي باغي نقولهم دابا. المهم البلاي ستيشن اخوتي بروجي اللي مربح، بروجي اللي زويون. انا تقريبا هذا ثاني بروجي عندي، كان البروجي الاول هو السيبير. كيف ما كتعرفوا السيبير شويه ما بقاش خدام، يعني وانا ديفلوبر درت هاد البلاي ستيشن. البلاي ستيشن كما كتعرفوا دومين اللي ما تيموتش، ديما كتخدم مع الاولاد الصغار، ديما الجيل ديما اللي جاي كتبقى تخدم معاه. يعني لي صال ديال البلاي ستيشن خدامين في اي بلاصه وفي اي مكان. يعني كتشوف غير على حساب انك الا ما كنتيش مثلا كاري كما انا ما كاريش، يعني واخا ما يكونش عندك الكراج في الموقع تخدم غير مع ولاد الدرب ديالكم، ومن بعد يبقى يجي عندكم دراري وحدين اخرين. بغيتي تكري حاول تكري في شي موقع اللي يكون موقع النيت اللي تدخل فيه مزيان. حتى هذه فكره زوينه، ولكن كيف ما قلت لك البروجي هذا للاسف تيبغي ان الواحد يقابلو راسو، تيبغي مول البروجي هو اللي يقابلو راسو باش تكون عندك داك الخوف على الماتيريال وتقابل داك الماتيريال، فهمتي؟ حيت الاهم هو الماتيريال. حيت دابا هاد البروجيات هادو ديال لي بلاي ستيشن يعني كتاخذ واحد لاصوم على حساب شحال من بلي باغي دير وكتانفيستيه في داك البروجي. يعني كيولي مثلا ايكرو وبلاي ستيشن بالماليطات ديالو يعني كاملين تيكونوا في واحد الطوطال ديال 7000 8000 درهم. الوغ انت كتحكم شحال من واحد باغي دير 3 باغي دير 4 باغي دير 5. الوغ كتشد داك لاصون كتحطها في ديك البروجي وكتولي تنتج. يعني حاجه اللي مزيانه، ماشي كتبيع وتشري وتاخذ ارباح، لا صافي كتخدم الماتريال تيبقى عندك، داك راس المال اللي حطيتي راه باقي عندك كتشوف فيه، وكتبقى تخدم وكتحيد غير الضوء والويفي الا درتيه بطبيعه الحال وصافي. وداك الريباراسيون القليل اللي كيكون بعض المرات ماشي دائما اللي كيكون في لي ماريط وهذه، يعني بروجي اللي مزيان صراحه. ما في عندكش ديك لا فهمتي بحال باقي البروجي وحدين اخرين خصك تحافظ على راس المال وتحافظ على كذا. راس المال كيبقى محافظ على راسو معلقو في الحيط. لي ماليط حتى هما اللي كيكونوا كما قلت لك تيكونوا يا تحطهم في شي طابل، انا كنحطهم في طابل، يا دير لهم شي سيبور لاصقه في الحيط
والحوايج اللي ما قلتش في الفيديو غادي نحاول نقولهم في هذا الفيديو هذا. فانا كنصح انكم التلافز تشريوهم مستعملين، حيت التلافز حتى هما كذلك تيكونوا انهم كيتعرضوا ان الدراري يقيسوهم، بالاخص الدراري الصغار تيبقاو يلعبوا اللعابات، تيبقاو يعني يشيروا صباعاتهم في التشكيله، وهذه يقدروا يقيسوا التلافز. وكاين شي تلافز اللي ما كيتحملوش ديك القيسان، فهمتي، كيبقاو يطيحوا لهم ديك البورات وكيبقاو يعطيو واحد الاشعه بحال الشمس كتجيك من ليكرو. فبحكم التجربه ديالي عندي واحد السكيورت خديتها ب 76,000 ريال، وعندي واحد الام جي اس خديتها من مرجان خديتها ب 56، وعندي التلافز اللي النمره 40 ام جي اس النمره 40 والسكيورت 43. وخديت واحد ال جي راه هي اللور اللي كتبان، هي ديال برا، خديتها 42 هي سمارت، خديتها ب 2500 درهم. تحاولوا تاخذوا التلافز يكونوا خاويين باش يكونوا رخاص، وإلا لقيتو انك غاشي 200 درهم د الفرق خذوا السمارت، يعني باش الا بغيتي تبيعها كتكون باقا شاده شويه في الثمن ديالها. كما قلت لكم كاينين الماليطات، كاينين التلافز اللي خديتهم بحال هادي، هادو بجوج، هادي السامسونج وهاديك التيد دي ديال برا بجوج، خديتهم 1200 نمره 40 خدامين ناضين. وكاضافه خوتي كيف ما قلت لكم، فالبلاي ستيشن 4 ليكرو اللي كتبان لي انك توافق معاه هي 40 بوس. ليكرو تلافز ديال 40 بوس هما اللي كيجيو زويونين، لا في الفراجه لا في اللعب لا في اي لعيبه، يعني الا زدتي ونقصتي ما غاديش تجي هي، فهمتي. ف 40 بوس بالنسبه لي صال ديال البلاي، اما الا كنتي في الدار ممكن يعني تقصر باي لعيبه ما كتلعبش بزاف. 40 هي التلفازه، هي النمره ديال التلفازه اللي كتجي في لي صال البلاي زويونه. هذه كنصيحه. وكيف ما قلت لكم خذوا التلافز مستعملين باش تقتصدوا شي شويه، وفي نفس الوقت واخا يتقاسوا ماشي مشكل، يعني تريباريهم بزاف د اللعيبات. البلاي ستيشن حتى هما كيتخاذوا مستعملين. الفاط حاولوا ما ديروش، كيبقى يسخن بزاف وكل 6 شهور خصك تبقى تنيطواييه وبزاف د اللعيبات. خذوا السليم اولا الكات برو، وعلى حسب البيجي، الا كان البيجي مزيان خذوا الكات برو، وخذوا حتى ليكرو حتى التلافز الفوركي باش تكونوا يعني مختلفين على البلاي ستيشن اللي كاينين في المدينه ديالكم. خذوا السليم، حتى السليم زوين حتى هو. دابا راه ولاو طاحوا شي تقريبا شي شويه، ممكن تجيب يعني بلاي سليم فلاشي بجوج ماليطات تجيبو ب 1000 و 2700 درهم حتى 3000 درهم على حسب النقه ديالو. الكات برو حتى هو تقريبا بشي جوج ماليطات تجيبو شي 3500 حتى 4000 درهم على حسب النقه ديالو. ولي ماليط الاوريجينال يعني اقل بري هو 250 وكيوصلوا حتى ل 400 درهم مستعملين على حسب النقه وليطا ديالهم. المهم كيبان لي هادشي هو اللي نقدر نبارطاجيه دابا واللي جا في بالي دابا. حاولوا تعطوني التعاليق ديالكم، جاوني بعض التعاليق في الفيديو اللي فات، عطوني التساؤلات ديالكم وانا غادي نبارطاجيهم معكم. والمهم الله يسهل على اي واحد، واي واحد يعني باغي يدير صال ديال البلاي مرحبا، كاين الانستغرام ديالي تواصل معايا ونعطيه اللاصق، نعطيه كاع اللعيبات والاخطاء اللي درت انا نبارطاجيهم معاه ما يديرهمش. هذا ما كان، تهلاو لي فراسكم بزاف، نشوفكم في فيديو واحد اخر. انا كون لا تشاو.